اكو شيخ حباب ويخاف الله حيل، والناس كلها تحترمه وتقدره. شيخنا كان لازم ينام الظهر على مود يكمل باقي يومه. معظم الأحيان ما كان يقدر بسبب الديج مال جوارينهم، لأن هذا الديج كلش خبيث، بحيث يوميا يصعد على الحائط الفاصل بين بيت المربينة وبيت الشيخ ويبدي يعوعي لحد ما يقعد الشيخ. ضاج الشيخ كلش من عنده وقال ويا نفسه لازم ألقى حل ويا هذا الديج، لأن إذا أبقى هيك احتمال أتخبل لو أنجلط. وفعلا لقى خوش فكرة وقال باكر أنفذها إن شاء الله. ثاني يوم راح البيت جيرانهم ودق الباب وسلم عليهم وقال لأبو البيت: أبو فلان، شنو رأيك لو أعزم نفسي اليوم يمكم الظهر؟ رد عليه أبو فلان وقال له: تأمرنا أمر شيخنا ونتشرف بيك. قال له الشيخ: بس أريد أزاحمك لأن أنا مشتهي هذا الديج، وأشر على الديج الوكيح. رد عليه أبو البيت وقال له: عد عيناك شيخنا، اليوم وشوف الديج على معونك. وفعلا بعد صلاة الظهر راح الشيخ الجوارينهم وقدموا له الديج الوكيح، والشيخ ما قصر بحيث أكله، وأول ما بدا برقبة الديج. كملت العزيمة وتشكر منهم الشيخ ورجع البيت حتى ينام، وفرش فراشه وخلى راسه على المخدة وبدأ يريد ينام، لكن فجأة سمع أصوات غريبة ومختلفة وبنبرة أعلى. فقام الشيخ وشمر المخدة وركض على الحائط، وإذا بي يلقى 14 ديج يعوعن، وقال شلون هذا، شوكت اشتراهن وشوكت صعدتهن على الحائط؟ فراح ركض للجيران ودق الباب وطلع له أبو فلان وتفاجأ بالشيخ وقال له: خير شيخنا، بس لا أكلي ما عجبك. رد عليه الشيخ وقال له: يا معود مروتك، شوكت اشتريت هاي الديوشة وشوكت تعلمتني صعدن على الحائط؟ يا معود احنا ذاك الديج الوكيح وقوة خلصنا منه، النوب 14 ديج. ضحك أبو فلان وقال له: شيخنا هذن الديوشة موجودات من زمان، بس هذا الديج اللي أكلناه اليوم ما كان يخلي ديج يصعد على الحائط ويطلع صوته، ومن أكلنا انفلتت الوضعية وصار ياه اللي يجي يصعد على الحائط ويعوعي.